السادة حماة العراق المحترمون، السيد مدير القناة العراقية، السادة الحضور، أساتذة الشعراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا، شكرا لك. مو أزمة أمان اللي عندنا بالبيت، مو أزمة أمان اللي عندنا بالبيت، أزمة مستحى اللي صار ويصير. إذا طار الخجل من روس الكبار عودة ترجى خير براس الصغير. أنا ما شفت بوذ انفجر على الناس ولا من هندي، أنا ما شفت بوذ انفجر على الناس ولا من هندي أنا أسمع التفجير. الجلدني عقال أخوي، السبب معروف، يحتاج الكبار الخوة للجير. على شيوخ العشاير زعل وعتاب، اعتبروني غشيم وراد تفسير. شو طق بوقتكم بير الايتام، اش عجب شو وقت ابوكم يمطر الخير. على شيوخ العشاير زعل وعتاب، اعتبروني غشيم وراد تفسير. شو طق بوقتكم بير الايتام، اش عجب شو وقت ابوكم يمطر الخير. الشيخ اللي يخلف شيخ ما مات، اذا صارت عكس لا هاي ورطه. ريل الشيخ كان الحمد وحمود ولا فرق لحد اخر محطه. لسان الشيخ وسط العرب مرواح يطشر الفاسده ويعزل الحنطه. شو طق بوقتكم بير الايتام، اش عجب شو وقت ابوكم يمطر الخير. الشيخ اللي يخلف شيخ ما مات، اذا صارت عكس لا هاي ورطه. ريل الشيخ كان الحمد وحمود ولا فرق لحد اخر محطه. لسان الشيخ وسط العرب مرواح يعزل الفاسده ويعزل الحنطه. على الباطل تنام عيون يا حيف، الكبير لسانه حق وجفوفه سلطه. ترى بحكايه منكم يعمر البيت، وترى تزيد بل تطين سنطه. كان الما يخاف من الله ويبوق يقص ايده كبيره مو الشرطه. شكرا.